تفرجنا في الوداد، حمقونا هذا العام هذا، والله تحمقونا. يلا تفرجنا وكرهنا التفرج في كورة مع الوداد. لحد الان مابقيتش كنتفرج انا كاع في كورة كاع نهائيا، مابقيتش كنهضر عليها كاع نهائيا. علاش؟ كنشوف فرقتي اللي كنحبها شنو واقع فيها وشنو اللعابه كيتخاذلوا فيها. تحية الناصري اللي كان حلقة ليا عباد الله من هذا المنبر، تحية الناصري كان بحلقهم. كان اللي ما باغيش يلعب ولا باغي يدير هادي ولا هاديك يشد لي وراقي وكيمحنو كيمحنو كيخليه يبقى تا هو ما تخلصش وبقى سير دعيني سير اللي بغيتي ما تاخذ فلوسك تتعدى. مني جا مسكين هاد برناكي بحال حقرتو عليه بهذا المعنى، بحال حقرتو عليه. السيد باغي يخدم، خلصكم كلشي كيتخلص في وقته، عطاوكم رزقكم، ما خلات حتى شي حاجة كتسالكم. اللي قال شي حاجة انا كنعطيها ليه ماشي مشكل. نضتو كتخادلوا معاه، حطيتو رجليكم في الارض، ما بقيتوش باغي تلعبوا كورة، واش تجروا في رجليكم لا وسط الميدان لا دفاع لا هجوم، ما كتوصلوش poteau اصاحبي. او ما كتوصلوش poteau، كورة ما كتضربش ال poteau. ما فهمتش، ما كاينش شي واحد كيعطي passe ال poteau ولا شي كيضربها. هذاك ديال اللي كنا جبنا ديال موريتانيا وكان كيطير الماتش الاولاني، ماتش شنو درتو ليه اخو؟ والله ما فهمت شي حاجه، ما بقيتش صافي، ما بقى كيعرف حتى شي حاجه، حتى حاجة ما بقى كيعرفها، ما تلفها. حشومه عليكم اصاحبي، والله الا حشومه. وزيدوا طلبوا جموع عامة وتدخلوا مول الريحة وواحد قال لك راه مصاب كيبغي يلعب ماتش، ما ماتش يلعبوا اربعة ما يلعبهمش، خمسة ما يلعبهمش، وبغى ديروا الصابونه البرناكي. حنا بغض النظر على نقدر نقول لك اخطا في بعض الحوايج البرناكي، ولكن تحية ليه. علاش؟ شفنا فيه الصدق وتقاتل وجاب لعابه وهادي وهادي، ولكن نتوما خدلتوا الوداد وما غنسمحوش لكم في هاد خرجتوا لنا في عصبه الابطال، كاس العرش، البطولة، خليتونا كنلعبوا بواحد، بقيتش خليتونا كنتفرجوا ما والو، ما نسمحوش لكم.